السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على واحد لابارتي ولا حاجة جديدة في الفي هي كيفاش ندير ليكزيكسيون ديال واحد لا روكيت من وسط الكود ديال الفي. دابا عندي واحد لا روكيت نصيبها وبغيت ندير لها ليكزيكسيون من وسط الكود ديال الفي. فهنا أولا بعدا غيخليوني كاين عندي بعدا واحد لابتوب كليون عامر بزاف لي زونجيسترمون. غادي نجي أولا غادي نكري واحد الفورميلير وغادي ندير على اساس ان هاد الفورميلير اللي كيدير اجوت، كيدير عمليه اجوت، يعني كنستخدم العناصر اللي فيه باش ندير اجوتي، يعني باش نعمر هاد لا طابل هذا. هاد لا طابل هذا ديال الكليون فيه ثلاثه لي شون اللي هما كود نوم و برينوم. اذا غادي نجي للفورميلير ديالي، غادي نجي لكرياسيون، ثلاثه لي زون دو تكست. دونك هذا غادي ندير هنايا نوم مثلا، غادي ندير واحد لا زون دو تكست وحده اخرى فديتيكي برينوم، وهذا غادي نهبط شويه لتحت وغادي ندير اجوتي وحده اخرى، غادي ندير هنايا كود وغادي نسميهم هاد لا زون دو تكست، غنكليكي عليها وغادي نجي لاوتر في النوم غادي نسميها كود، وغادي نجي نضغط على هذه ديال النوم ونجي للنوم هنايا ونسميها ان ام مثلا. ان ام يعني اختصارا النوم، نضغط على هذه النوم نسميها بي ار ان يعني برينوم. مزيان، غادي خصنا واحد لو بوطون وغادي نجيبو هنا هاد لو بوطون فاش نضغط عليه خاص دار ليكزيكسيون لواحد لا روكيت شنو غادي غادي لنا اجوت. اذا غادي خصنا بعدا نصيبو هاد لا روكيت، اذا غادي نجي لكريي كرياسيون روكيت، غادي لا طابل بعدا قبل لا طابل غادي ندير هنايا اجوت، لا طابل اللي غنأجوتي فيه غنختارو هنا هو كليون اوكي. هنا في اجوتي في كود، ثاني في النوم، الثالث لا فالور الثالثة غتأجوتها في برينوم. هنايا لي فالور غادي نضغط باليمين كريي، هادشي اللي شفناه. لا فالور غادي نجيبها من الفورميلير ديالي بالضبط. هاد الاولى ديال الكود ها هو لاكاز اللي سميتها كود، نضغط عليها دوبل كليك يعطيني واحد الكود ندير اوكي. نفس الشيء هنايا كليك باليمين كريي فورميلير، هنا ان ام اوكي. غادي نضغط هنا كريي فورميلير هنا فوق دوبل كليك بعد اوكي. كليكي هنا باليمين ونسمي هاد لا روكيت الى انغوجيستري غادي نسميها مثلا اور ار كا كيلو ار كا مثلا ار كا واحد، سميتها ار كا واحد. ندير اوكي باش ندير انغوجيستري، نعاود ندير انغوجيستري من اجل التاكيد. مزيان، دابا هاد لو بوطون هذا قلنا فاش نضغط عليه خص يدار اجوت لهاد لي زانفورماسيون كانغوجيسترومون هنايا في لاطابل. غنسد بعدا هو اللي هو لاطابل ونضغط على هاد البوطون وغادي نجي لايفينمون وغنختار او كليك، نضغط هنا عفوا غادي نجي ل او كليك. غادي نختار هنايا كود ولا جينيراتور دو كود وغادي نضغط على اوكي. مزيان، اول حاجه ولا قبل بعدا ولا قبل كاع ما نشوف هاد لابارتي ديال الفاليداسيون غادي نشوفو دابا كيفاش غادي ندير لوفغيغ ديال هاد لا روكيت، كيفاش ندير ليكزيكسيون ديال ديك لا روكيت. بكل سهوله كندير سي ام تي ولا دو عفوا دو سي ام تي، ودو هنا راه كتكتب تي ماجيسكيل، سي ام تي سي ديالها راه ماجيسكيل، دو سي ام تي دوت يعني نقطة اوبن كويري. اوبن كويري هنا اوبن كويري الترجمة ديالها هادي باللغة الانجليزية كتعني بحال قلتي كنديرو ليكزيكسيون لواحد لا روكيت. كويري هي روكيت بالفرنسية، وضروري تكتب اوبن او ماجيسكيل وكويري بكيلون ماجيسكيل، وهنايا كاينة نقطة بوان بيناتهم. من بعد غادي ندير اسباس وغادي ندير وسط الكييمي السمية د لا روكيت اللي بغيت ندير ليها ليكزيكسيون يعني لبيت الحل. سميت لا روكيت سميناها ار كيلون واحد، ار كا واحد. مزيان، صافي هادشي اللي مطلوب منا. دابا بكل سهولة بغينا نديرو ليكزيكسيون لشي روكيت كنديرو دو سي ام دي دوت اوبن كويري
وما كنديروش تساوي. ركزوا مزيان في المسألة، راه ما كنديروش هي تساوي ديري، كندير لي كيامي وسط منهم سميت لا روكيت. نضغط هنا باش ندير انغوجيستري. غيطلب مني هنا يطلب مني باش نسمي هاد الفورميلا، غادي نسمي فورميلا غنيت واحد، وهنا غنعاود نضغط مزيان. غادي نسد هاد لابارتي ديال الكود، نجي لهنايا. اذا مثلا غادي ندير واحد الكليون جديد، CLT مثلا 4 CLT تيري 4 في لو كود، في النوم مثلا كريمي خالد، ونضغط هنا على لو بوطون. دابا خص دار ليكزيكسيون ديال ديك لا روكيت. باش نضغط اذا فعلا دار ليكزيكسيون، وهنا كينبهني لاكسيس كيقول لي اودي راه انت راه غادي دير ليكزيكسيون ديال واحد لا روكيت. غنقول ليه وي. قال لي هاد لا روكيت راه غادي تاجوتي واحد العنصر، غنقول ليه وي. الا جيت دابا لاطاب ديال كليون نسد نعاود نحل لاطاب ديال كليون. اذا فعلا كما كتلاحظوا شنو دار ليكزيكسيون ديال ديك لا روكيت، وفعلا تاجوتا هاد العنصر هذا جديد. نقدر هاد الكود هذا نزيد يعني نزيدو فيه شويه، مثلا نديرو الفاليداسيون. كيفاش الفاليداسيون؟ بمعنى نشوف بعد هادو كما خاويين، هاد العناصر هادو ياك ما خاويين. عاد الا كانوا كلهم عامرين بلي فالو، غاد دار هاد لا روكيت دار ليكزيكسيون. اما الا كان شي واحد فيهم خاوي، هاد لا روكيت ما يدارش ليكزيكسيون. نضغط هنا على البوطون، نرجع للكود ديالي فين في كليك ولا في كليك. دونك هذا غادي ندير ليه كونترول اكس. دونك خصني واحد اف باش ندير الفاليداسيون. دونك غادي ندير اف اسباس، غادي نخدم بازنال اللي شفنا ديك الحصه، اللي شنو كدير كتشوف لينا واش واحد لا فالو خاوي، واحد العنصر واش هو خاوي ولا يعني واش خاوي بطريقه اخرى. العنصر اللي بغينا نشوف الاول شكون هو، داك الكود. دونك غادي ندير مي دوت كود، سميتو كود اور يعني او الا كان غير واحد فيهم خاوي غنافيشي واحد الميساج ديالو شكون هو الاخر. ازنال عاوتاني نفس الداله، شكون هو العنصر مي دوت ان ام، البلاصه فين غيتكتب ليتيليزاتور ولا فين غيكتب ليتيليزاتور لو نوم الا خلاها حتى هي خاويه، او لا اور از نال وسط الاقواس مي دوت البلاصه الاخيره ولا الاخرى شنو هي بي ار ان. بي ار ان اللي هي البلاصه فين غيكتب ليتيليزاتور البرينون الا جاب الله كانت خاويه، يعني غير واحد في هادو الا كان خاوي اسباس then. اذا وغادي نكليك على اونتر وننزل لتحت. اشنو غادي دار؟ اس جي بوكس مسج بوكس وسط الاقواس. غنقول ليه الميساج غادي يبان ليا هو مثلا s'il vous plaît SVP remplir les مثلا les cases et عفوا et réessayer يعني عمر لي كاز وعاود المحاولة. او هنا غادي ندير else يعني اما يعني الا هادو كلهم كانوا عامرين شنو غادي دار else جوج النقاط. غادي تنفذ دابا ديك لا روكيت كونترول في لا روكيت، ولا نقدروا نكتبوها هي بيدينا نيت باش نعاودو. كنديرو دو سي ام تي دو دي ماجيسكيل و سي ماجيسكيل دوت اوبن كويري، و كندير اسباس وسط لي كيامي كنكتب سميت لا روكيت سمينا ار كيلون واحد ولا ار كا واحد. هنا غادي نجي نضغط على اونتري، وفي الاخر غادي ندير ان اف ضروري باش نقول ليه راه تسالات اف. ندير انغوجيستري. نجي دابا الفورميلا نخوي دابا هادو نخويهم ونشوف. نضغط دابا هنا اشنو دار؟ قال لي ودي سيل فو بلي رومبليغ لي كاز غيسي، يعني ضروري تعمر لي كاز. هنا مثلا 4 اكس عاود تاني كيقول لي حيت راه ضروري خصهم كلهم يكونوا عامرين. هنا اكس كاين باقي واحد خاوي، داكشي علاش عطاني داك الميساج. دونك هنا فعلا دابا دار ليكزيكسيون لا روكيت. الا جيت دابا لاطاب ديال كليون هو فعلا تاجوتا هاد العنصر هذا. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. بالتوفيق للجميع.